5000 جنيه لحد 5 مليون جنيه. طب ازاي الكلام ده؟ هقول لك ازاي. حضرتك طبعا عارفين اللي هو الابلكيشن بتاع مثلا اوليكس، اللي هو اوليكس ده حضرتك بيبيعوا، يعني في شباب وفي ناس كتير جدا بتبيع حاجتهم، يعني الحاجه القديمه بتاعتهم فيه، او مثلا واحد اتزنق في قرش بيبيع حاجه، العربيات بتتباع فيه، الاجهزه المنزليه بتتباع فيه، الموبايلات بتتباع فيه، التلفزيونات بتتباع. بص هفضل اقول من هنا كل حاجه بتتباع، والكاميرات وحاجات التصوير ولعب الاطفال والكاوتشات والبرندات العالميه بتتباع، كل حاجه على اوليكس. لقينا بعد اوليكس او الدوبلز، لقينا اللي ابلكيشن الفيسبوك برضو عامل لنا حاجه اسمها الماركت، تقدر اللي حضرتك بتخش من عليها وبرضو تبيع وتشتري من عليها. طب حضرتك دلوقتي انت بتقول لي الاوليكس، طب انا اعمل ايه؟ انا برضو قصتي ايه؟ اقول لك حضرتك قصتك ايه، او حضرتك قصتك ايه. حضرتك تقدر تبدا مشروعك ب 5000 جنيه لحد زي ما قلت حضرتك يوصل ل 5 مليون وممكن يعدي. طيب ازاي؟ حضرتك تقدر تتاجر بال 5000 جنيه دولت في اي منتج من المنتجات اللي هي مثلا ممكن تبدا في الاجهزه المنزليه، بوتاجاز، مروحه، مش عارف ايه. بتخش على اللي هو الاوليكس وبتخش تدور على الاجهزه ديت، بتشوف طبعا بتتفاوض في السعر، بتبتدي ان انت تتفاوض مع الناس، طبعا بتجيب اقل سعر. في ناس بتبقى بتبيع مثلا حاجتها مزنوقه عايزه فلوس وقتي، انا دلوقتي بحرق، يعني مثلا بجيب كميات فبحرق عشان خاطر محتاج فلوس. حضرتك بقى معاك الكاش، بتخش عايز تشتغل في الموبايلات هتشتغل، عايز تشتغل في الاجهزه المنزليه هتشتغل، كل واحد على حسب القرش اللي معاه، على حسب الفلوس اللي معاه. انا معايا 5000 جنيه غير اللي معاه مليون جنيه، غير اللي معاه 2 مليون جنيه، غير اللي معاه 3 مليون جنيه. اللي معاه مليون او 2 مليون جنيه هخش على العربيات، هشوف العربيات ايه الدنيا بتاعت العربيات، هشتري عربيتها. بس طبعا خلي بالكم من نقطه مهمه جدا، اللي يخش في المشروع ده لازم يكون فاهم في المنتج اللي هو هيشتغل فيه. مش هخش وخلاص واخسر فلوسي، لا. انا راجل هخش على اوليكس او هخش على الماركت بتاع الفيسبوك او اي ابلكيشن تاني بيبيع حاجات مستعمله، هبتدي اللي انا هشوف. في عندك ابلكيشن، هتلاقي في ابلكيشنات كتيره جدا، تمام. هتخش طبعا هتشوف العربيات، لازم تكون بتفهم في العربيات، ولازم تجيب احسن سعر عشان تعرف ان انت تبيع باحسن سعر. كذلك الموبايلات، كذلك الاجهزه المنزليه، كذلك ادوات التصوير، كذلك اللبس، في لبس، في كل حاجه، اكسسوارات، كل حاجه مستعمله. روبابيكيا، انت حضرتك بتجيب الحاجات الروبابيكيا من الابلكيشنات دي وبتبتدي اللي انت تسوقها تاني، وتحط النسبه بتاعتك وتسوقها تاني، تمام. طب انا اسوقها ازاي حضرتك؟ ما انا جبت الحاجه دي. حضرتك بقى بتقوم داخل مثلا على الجروبات بتاعتك، انت مثلا من معادي، من مهندسين، من دار السلام، من مدينه السلام، من ايا كان المنطقه اللي انت فيها، تمام. بتخش بقى على الجروبات، وبعد كده بتجيب المنتج اللي انت جبته بسعر كويس جدا، بعد طبعا ما تعمل دراسه جدوى للاسعار، وتبتدي اللي حضرتك تنزله وتعرضه وتكسب فيه. كسبت بقى 100 200 300، ده رزق بتاع ربنا، احنا مش هنشاركك فيه، او مثلا يعني ايه، ده رزق ربنا، تمام. دي تجاره وانت قاعد في البيت. طبعا في ناس ما بيعجبهاش العجب ولا الصوم في رجب، مهما تقول لهم يقول لك يا عم مشاريعك فاشله، هو ده مشروع؟ طب ما حضرتك ما ده مشروع اهو، تقدر تشتغله. بتشتري منتجات من ناس، وبايه كمان، بدون وسيط، وبعد كده بتحط نسبه الربح بتاعك وبتشتغل اهو. طبعا المره الجايه هكلمكم بقى على المنتجات الجديده، ازاي اللي انت من ابلكيشن علي بابا معروف جدا بتجيب منه، وازاي اللي انت تسوق له ويطلع لك النسبه بتاعتك وانت قاعد زي الباشا. طبعا الجزء الثاني هتكلم فيه عن الموضوع ده. لكن يا جماعه في موضوع برضه شاغلني جدا بالنسبه للشباب اللي بتنتحر، والشباب يعني مش عارف، انا برشامه الغله دي اللي قلبت الدنيا، ويعني الشباب كتير بيضيع. والحكومه يا ريت اللي هي برضه يعني نداء عاجل الى الحكومه والى وزاره الصحه ووزاره الشباب والرياضه والوزاره، يعني كل الوزارات يا ريت تجتمع وتشوف حل لموضوع الشباب اللي بتموت دي. الشباب غلابه، ويا ريت الحكومه يعني تشوف حل للموضوع دوت، تمام. وبالنسبه بقى للشباب، يعني حضرتك دلوقتي انت يعني بتنتحر ليه؟ ما انت حضرتك دلوقتي انت في امتحان، انت حضرتك ما تعرفش ان الدنيا دي دار امتحان. طب انت مش مؤمن بقضاء الله ولا لا؟ انت مسلم ولا لا؟ طب مسيحي ولا لا؟ ايا كان دينك، هل دينك بيقول لك ان انت تنتحر؟ ينفع ان مثلا حضرتك تكون في امتحان؟ اصل في ناس يعني في بعض الناس تيجي تقول لك ايه، لا اللي بينتحر دوت كافر او مش كافر. لا، العلماء اجمعوا ان هو كافر، والله اعلى واعلمه برضه. يعني احنا ايه، مش هنفتي في الدين، بس انا بحسبها ازاي، حسبه ثانيه خالص. بقول ايه، حضرتك دلوقتي مثلا في امتحان في الفصل،
في امتحان في الجامعه او في فصل او في اي حته في المدرسه او في اي حته، تقدر ان حضرتك تسيب ورقه الامتحان وتقوم رازع الباب وتقوم ماشي؟ طب ما انت هتسقط، ما انت اساسا رايح عشان تمتحن. انت بقى ربنا بعتك الدنيا دي عشان تمتحن. ده احنا كل اللي احنا في امتحان. هتلاقي اللي يظلمك، وهتلاقي اللي هياكل حقك، وهتلاقي اللي هيشغل دماغه عليك، وهتلاقي حاكم ظالم، وهتلاقي حاكم مش ظالم، وهتلاقي كل حاجه. انت جاي في امتحان، انت مش في الدنيا. عندك حضرتك الانبياء، هل انت حضرتك احسن من الانبياء؟ الانبياء كل سيدنا يوسف اتحبس ظلم كام سنه. طب بلاش كده، انت شايف مثلا، مش هنتكلم عن الانبياء، طب ما انت قدامك فلسطين وغزه وشباب واطفال صغيرين ومستحملين نار وموت وجوع ما انتحروش، ما انتحروش يا جماعه. يا جماعه يا ريت نتقي الله، ويا ريت الشباب يعني ايه ما يفكرش في الانتحار، لان يعني اللي هينتحر ده يبقى كافر. ده ما يعني العلماء هم اللي قالوا كده مش انا، والدين هو اللي بيقول كده. يا جماعه احنا ما بنفتيش عشان بس كل واحد يجي يقول لك لا ما تنتحرش، انت ما حدش يقول. يا جماعه ماشي، ما حدش يقول، ما احنا في اسس في الدين ماشيين عليها، وفي عقيده ماشيين عليها. الانتحار بتنتحر جسمك ده ونفسك، دي مش ملكك، مش بتاعتك عشان تنتحر حضرتك، ده مش ملكك عشان انت تنتحر. واخر كلامي، ربنا يحفظ مصر وشباب مصر والامه العربيه جميعا. تحياتي للجميع.